طبعا نرجع لموضوعنا الأساسي والهام للغاية، وإنه أنا بسأل كل الصحفيين والسياسيين وأصحاب الرؤوس المربعة اللي كانوا بيطلعوا على القسطات وعندي تسريبات وعنده تسريبات وفلان عنده تسريبات والقائد عبد الله وجلان بده يطلع ب 15 الشهر وعنده خطاب ناري وراح تنحل القضايا كلياتها وسوى البحر طحينة. وين هدول كلياتهم هؤلاء اللي كانوا بيطلعوا؟ شوفوا، أي واحد، أنا بعلمكم شغلة واحدة، أي واحد بيطلع وبيقول أنا عندي علاقات وأنا عندي تسريبات، مباشرة حطوا رجلكم بحلقه مباشرة. أي واحد بيطلع بيقول لك أنا عندي تسريب إنه بده يصير هيك وبده يصير هيك وكذا، قل له أنت عم بتسرب، حتى لو صحيح، حتى لو صحيح، أنت ما بتخدم إلا أعداء الكرد وأعداء القضية بشكل عام، سوريا كانت ولا القضية الكردية أيضا. لأنه إذا في واحد من قرايبك بمكان معين وصل لك أي معلومة، بيكون هذا أساسا إنسان تافه، لأنه بيطلع معلومات سرية من المكان اللي فيه، بس ما عرفان إنه في واحد جحش بده يطلع على اللايفات وكذا، وهاي بياخذ قسط وبده يسرب تلك المعلومات. طبعا نص تلك المعلومات اللي مسربة هي كذب بكذب، لكن أنا بقول لكم حتى لو كانت المعلومات هاي صحيحة، لازم كلياتنا نحاربه ونفضحه، لأنه هذا شغل حرب خاصة. إنه يطلع واحد وأنا عندي المعلومات، أنا ما عندي معلومات، أنا واحد من الناس ما عندي معلومات نهائيا. أنا بطلع بشوف الأخبار، بشوف هون بشوف هونيك بشوف هونيك، بجمع بربط مع بعض بعطي خبر. ما فيش اسمه تسريب، ما حدا يوم من الأيام اتصل معي وأعطاني تسريب، أنا بقول لكم بصراحة. ولا يوم من الأيام واحد من القادة مثلا مثل ما بيقولوا اتصل معي وقال لي خذ لك هالمعلومة هاي تبحبح فيها بالتيك توك أو غيره، مشان الناس كلها تقول هذا عنده معلومات وهذا عنده تسريبات وهذا بيفهم. مو هيك اللي بيفهم، هذا بيكون جحش. بصراحة بقول لكم إياه، اللي بيطلع بيقول أنا عندي تسريبات وأنا عندي معلومات وأنا أعرف اللي ما بيعرفه غيري، بيكون جحش وبرجيل سياسي، وهذا لازم تحط فيه صرماية قبل كل الناس الثانية. لأنه أنا سمعت كثير كمان خلال الأيام اللي فاتت أنه ناس كثير عندها تسريبات، ومن وين؟ لك يخرب بيت سنتكم. أصلا ما صار غير زيارتين للقائد عبد الله أوجلان، واحدة كانت من ابن أخوه عمر أوجلان، والثاني كانت من أعضاء دم بارتي، اثنين كانوا أو ثلاثة. منين وصلك أنت تسريبات وبطيخات وكذا وانقطعت؟ يعني أنت بتشتغل مع الميت التركي، بس السؤال بتشتغل مع الميت التركي بيوصلوا لك شو عم بيصير مفاوضات ما بينه وما بين القائد عبد الله أوجلان اللي حتى حزبه ما بيعرف؟ منين بتجيبوا هالتسريبات هي؟ أنا ما بعرف قسما بالله العظيم. اليوم أنا بالسيارة وراجع وعم بتسمع لمكان، وطلع في واحد قال لي أنا عندي تسريب إنه معلومات مؤكدة ومسربة إنه القائد عبد الله أوجلان هو بعت رسالة مع مين؟ من دم بارتي، من القائد عبد الله أوجلان للقائد مسعود البرزاني. وحضرته هو، يعني لسه مسعود البرزاني ما شاف الرسالة وقراها، بس هو بيعرف، ابو راس مربع بيعرف قبل القائد، يمكن القائد عبد الله جلال ما بيعرف، بس هو بيعرف. فهؤلاء اللي بيطلعوا وبيتحدثوا بهاي الطريقه، اتمنى انه انتم تلجموهم، لازمهم هؤلاء لجم على رؤوسهم وبالقندره. اي واحد، بس اتمنى من كل اخوه اللي بيفتحوا بثوث، اذا بيطلع واحد وبيقول لكم انا عندي المعلومات اللي ما حدا عنده اياها، بالصرمايه العتيقه مباشره حتى لو صح. اللي بيطلع بيحكي على اسم الجنرال، والله الجنرال بيسلم عليك، والأستاذة إلهام أحمد بتسلم عليك على التيك توك طبعا هاي، و... وبايدن بيسلم عليك، وترامب
عم بيحضر اللايف تبعك ما بعرف ايش وكذا من الكلام، مشان ما حدا يفهم على نفسه. انا بشمل الامر هذا كلياته. هذول كلهم جماعه كذابين ومتفقين مع بعض، انا بقول لكم اياه. الجنرال مظلوم عبده اكبر بكتير من انه يقعد ويسلم لي على واحد يطلع بالتيك توك. ممكن يسلم على واحد سياسي حتى لو يطلع بالتيك توك. في كتير دكاتره وفلاسفه على فكره، الانجليز شوفوهم والامريكان وكذا، بيطلعوا على تويتر وبيطلعوا على تيك توك وبيطلعوا على منصات كتير وكذا وهاي. نعم، بس نحن بالنسبة لنا نحن شعبنا تافه، نحن شعبنا كتير تافه. فما بيطلع القادة تبعيتنا مشان يسلم على واحد تافه، مين ما يكون طبعا. هنا أنا بالكلام هذا كلياته قائد جنرال مظلوم عبدي أكبر بكتير. وأنا إذا بده يسلم علي القائد الجنرال مظلوم عبدي راح أتكتم على الموضوع، ما راح أطلع على اللايف وأقول بيسلم علي. عيب، مشان قيمته هو، مو مشاني أنا. يعني أنا ممكن أكون في أحد الاجتماعات رايح صدفة وأتقابل مع أحد القادة، ممكن يصير أجي على اللايف وأقول تقابلت مع فلان وكذا وهاي، هذا أمر شخصي بيخصني أنا. بكفي تصغروا القادة تبعيتنا للدرجة هاي، وعيب هذا الكلام. وأنا من 3 أيام طبعا كنت مختفي وكذا وهاي، كنت مسافر على واشنطن وقابلت ترامب. أنا قابلت ترامب من 2 3 وطرت من هونيك على تل أبيب قابلت نتنياهو، وبعدين رجعت على برلين قابلت شولتز وحكينا بالتليفون مع، ما ضل عندي وقت، حكيت مع ماكرون وقلت له يا ماكرون يعني دير بالك من القضية الكردية. كذب ببلاش، حدا اخوك ربي، انا كمان هدول كمان بيكذبوا، انا اكبر خيو، انت كذبت يا هيك انا بدي اكذب واوصلها للسماء. نعم انا كنت عند ترامب من يومين، ورحت من هونيك على نتنياهو على تل أبيب، ومن تل أبيب طلعت على برلين وقابلت شولتز. ما لحقت على ماكرون صغير ما كان عندي وقت له، فأنا اتصلت معه وخليت شولتز يحكي معه بالتليفون. ما بتنازل أصلا أحكي معه، ما تنازلت وكذا، وقلت له خلص يحلوها بين بعض وكذا وهي القضية الكردية يعني ما بتحتاج إنه أنا أتعب حالي كتير وكذا وهي. شوف العقلية، ما هذا كذب وهذاك كذب. مين بده يطلب قسط يطلع ويقول لي انا من مكتب السيده الهام احمد وبسلم عليك، او عند بالسجن عند قاضي عبد الله وجلان بيسلم عليك؟ حدا قادر؟ في واحد بتفق معه؟ تعال، مين؟ يكتب لي واحد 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 يعرف يمثل منيح يطلع لي يقول لي والله القاضي عبد الله وجلان بيسلم عليك، وكمان اردوغان بيسمعك كل يوم. فهمت علي شلون؟ يعني اتوقع انه لازم واحد شوي يعني، ترى ترى مو عم يسيء لنفسه، ها يسيء للمستمعين هدول الناس اللي بتطلع بتعمل هيك تمثيليات. يعني هو ما بيقدر يشيل التليفون مثلا وبيقول فلان والله يسلم عليك فلان وكذا وعم بيسمعك شكرا لك والله انت جهدك كويس، بس ما بطلع على اللايف، ما في داعي، لانه الناس راح تستهزئ مني. انا هون ما بتعرض لاشخاص، لكن الشخصيات الكرديه، القاده، جنرال مظلوم عبدي، السيدة إلهام أحمد، القائد عبد الله وجلان، السيد مسعود البرزاني، نيتشيرفان البرزاني، غيره وغيره، هاي خطوط حمر ما بسمح فيها أي حدا يصغرهم أو يقلل من حجمهم. هذا الشيء عيب. هذا الشيء عيب. عندك علاقة شخصية احتفظ فيها لنفسك، أكيد مالك أنت السياسي العرمرم اللي محتاج يسمعك، لأنه السياسة بدها تخرب إذا ما سمعك أنت. وهاي التطبيل والجروبات والامور هاي اللي بتسووها مع بعض وكذا وهاي اتركوها، هاي شغله بتضر الاداره الذاتيه وبتضر القضيه الكرديه اكثر مما تضركم انتم شخصياتكم. وفي كثير من المواد والامور تقدر تحكي فيها
وتعمل فيها. أنا ما شفت يوم، هلا اليوم 15 الشهر، أنا ما شفت واحد منكم كلياتكم هدول اللي بتسموا حالكم تابعين للإدارة الذاتية أو تابعين لهذا الفكرة أو حركة التحرر الكردية، واحد فتح منكم لايف مشان القائد عبد الله أوجلان. ما شفت. مو اليوم 15 شهر 2 اليوم الأسود في تاريخ الشعب الكردي اللي اعتقلوا فيه القائد عبد الله أوجلان. ما شفت. بس انتم تقدروا تفتحوا والله عباس سب الكرد، وفرناس شتم القائد الفلاني وشتم الشهداء، وكلياتكم لامين لي اياهم، وفلان وفلان وزبالات الدنيا كلياتها. تقدروا تفتحوا على هاي. بس انا ما شفت من ابدا. وينهم هدول يا جماعه الاداره الذاتيه واللي تابعين لهذا الفكر وكذا؟ وينكم؟ وين؟ ما شفت حدا منكم فتح، باستثناء الدكتور سامان طبعا. ما بعرف، هو الجماعه عم بيكتبوا لي هو فتح، بس الثانيين ما شفت حدا منكم فتح وقال على الاقل كلمتين بحق القائد عبد الله أوجلان. اوسخ منصه على الاطلاق، اوسخ منصه على الاطلاق. على كل، بدنا نرجع لموضوعنا السياسي والهام للغايه اللي بدي اقوله. شوف، انا قبل 3 4 اسابيع فعلا طلعت عليكم وقلت لكم انا لا اعتقد بشخصي انا، وهذا يعبر عن رايي انا، انه القائد عبد الله أوجلان مستحيل طبعا هذا انه يسلم، هذا اكيد. لكن بمساله الخطاب ب 15 شهر، البروباغندا الاعلاميه اللي انعملت له كانت هائله جدا. انتم ما بتتابعوا صحافه تركيه، لو متابعين الصحافه التركيه كان عرفتوا انا شو عم بقصد فيها. طبعا انتم لاحظتوا كمان التضخيم الاعلامي اللي حصل، انه القائد عبد الله أوجلان بده يطلع 15 شهر وبده يلقي خطاب هام للغايه امام تلفزيونات وغيرها وغيرها. يعني شفتوها، بس الحجم الهائل اللي كان باللغه التركيه. انتم ما بتعرفوا قد ما شفتوا انتم، ما كان يطلع 1% من اللي شفتوه انتم اللي حصل بالاعلام التركي. طبعا هنا كان له اهداف كبيره جدا، وانا كثير وضحتها. انت قبل 15 يوم احكي خطاب ساروك أوجلان، انا حكيت انه في خطاب لساروك عبد الله أوجلان. مصيبة، هاي واحد ما يقدر يفهم عليك مصيبة. يعني أنا إمتى طلعت؟ أنا هاي 1800 واحد موجود باللايف، مو أنا اللي طلعت وقلت لكم ما في خطاب وما في بطيخ وما في كل هالكلام هذا. على كل، مثل ما أقول لكم، لأني ما عم ببث على اليوتيوب، بدي أجاوب النقطة هاي بالذات يعني دائما. أنا الوحيد اللي طلعت وقلت لكم حتى كانوا أعضاء دم بارتي مقتنعين إنه في خطاب. نعم، الكل انخدع، الكل انخدع بالحرب الخاصة اللي قاموا فيها الأتراك، وأنه فعلا في خطاب. نعم، هو في خطاب بس مو 15 شهر. هو في خطاب، أنا بعرف أنه في خطاب بس مو 15 شهر. وأنا أكثر من مكان طلعت وقلت لكم أنه ما في خطاب نهائيا ولا في أي شيء وما في أي اتفاق. وأنا قلت لكم كمان، طبعا هنا أنا قلت لكم كتحليل شخصي عم بقول لكم إياه، أنه القائد عبد الله أوجلان سيتم مرة أخرى عزله، صح ولا لا؟ طيب، راح أعطيكم أدلة بسيطة جدا على صدق هذا الكلام. أولا، مو كان في على أساس الميديا التركية أنه في خطاب وفيديو مصور رح يصل للجنرال مظلوم عبد الله شرق الفرات في خطاب، وقالوا لنا في خطاب أيضا مصور أو فيديو رح يصل لسيد مسعود البرزاني، وقالوا لنا في خطاب راح يقدموا للأمة التركية كلها، يعني الشعب التركي كلياته بكرد وبعربي وبكله بالدولة الموجودة في تركيا. نعم ولا لا؟ في خطاب أيضا لقنديل. ولا جهة من الجهات هاي طلبت وقال وصلنا خطاب. وانتم شفتوا قبل يومين 3 كمان كان في لقاء آخر مع القائد
قريلان وحكى نفس كلامي تماما اللي قلته. طبعا هون مو لانه انا عندي تواصل معه او من احنا متفقين، لا، لانه ابناء هاي الفكر واللي فهمانين الفكر على الاقل، ما بعتبر حالي ابناء الفكر، ليش؟ لانه انا ماني تابع للاحزاب، انا بقول بشخص، لكن انا فهمان هذا الفكر. اللي بيحكي اي شخص تابع لهذا الفكر بشكل صحيح راح يقول نفس الكلام، امر طبيعي جدا. شفتوا كلام جميل بايق كمان، نفس الكلام تماما اللي حكينا، انه لا يمكن القبول باي شكل من الاشكال باي خطاب للقائد عبد الله أوجلان هو في الاسر، وليس تقليلا من قيمته، لا ابدا، لكن لن يكون له اي اعتبار او فيديو مسجل او اي شيء. تكنولوجيا متطوره، الامور كذا، هاي الاتراك نعرف خباستهم، وهي ما راح نقتنع، ما راح نقتنع الا بشيء واحد فقط. اذا طلع القائد عبد الله أوجلان وكل السياسيين الكرد معاه على فكره، وهذا الكلام دائما انا بردده، طلع معاه كل السياسيين الكرد وقاعد مع الحزب تبعه وشعبه، سواء على الجناح العسكري ولا السياسي، وقرر اي شيء وقت الخطاب هذاك مقبول ونحن نقبل فيه وشو ما كان. غير هيك، غير هيك لن يكون مقبول اي شيء. وشفتوا انتم خطابات القاده تبعت البككي اغلبيتها كان نفس هذا الخطاب تماما، بفوارق طبعا بالتعبير، هذا امر مختلف تماما عن الموضوع اللي نتحدث فيه. طيب هون هلا بدي اجي لموضوع هام للغايه. الاتراك لو يعرفوا فعلا في تقدم مع مباحثات القائد عبد الله أوجلان، وانه الموضوع السياسي راح ينحل كما هم يشاءون، ما كان من المفروض يقدموا بوادر ايجابيه شوي في سوريا؟ يعني مثلا هو توقيف الحرب على الاقل شوي، دعوة من أحمد الشرع إنه شوي يتقرب من قسد الآن، لأنه في مباحثات وبكرة بده يصير الحل، وهدول كمان الموضوع راح يكون منتهي. هذا واحد. طيب لو في حل، ما كان البرلمان التركي نوعا ما عمل جلسات لمناقشة بعض الأمور وتسهيلات، على الأقل تمهيد لمسألة حل القضية الكردية؟ راح تجيكم القنبلة الآن. لو في فعلا حل وكذا، ما كان الآن وصلت رسائل لقيادة قنديل وطلعوا حكوا انه في عندنا رسائل وصلتنا انه نحن مع القائد عبد الله أوجلان من هون لهون، بين شيء معين. شوفوا هون الموضوع اللي راح اقول لكم اياه. شوف، لو في اي تقدم ما كان راح وفد دم بارتي الى كردستان العراق والى القائد مسعود البرزاني الان، اقول لكم اياه بكل وضوح. هم راحوا لهناك لانه فشلت المفاوضات مع القائد عبد الله أوجلان، وانا عند كلامي وهذا تحليل شخصي قلت لكم اياه. طلع امبارح سيد مسرور البرزاني وقال بكل وضوح قسد لا تمثل كل الكرد السوريين، بغض النظر نتفق ولا ما نتفق، هذا امر مختلف تماما، لكن هذا التصريح لحاله اعطاني اشاره، عملت بصمه على كل الكلام اللي كنت بعتقد فيه، انه محادثات السلام مع القائد عبد الله أوجلان فشلت لحتى قال هذا الخطاب. هاي القنبله. القدره على ربط الامور كلياتها مع بعض بتعطيك النتيجه بكل بساطه. مجرد انه طلع مسرور البرزاني وقال انه قوات سوريا الديمقراطيه او قسد لا تمثل الكرد كل الكرد السوريين، انا عرفت انه المحادثات مع القائد عبد الله أوجلان انتهت، مع انه ما لها علاقه رابط نهائيا. طيب المحادثات مع نكسه فشلت، مشان تعرفوا المحادثات ما في اي تقارب، لانه الميت التركي
حط عصا في العجلة وحرك كل الأجندة تبعيته بحيث ما بيتقارب الإدارة الذاتية أو قصد مع أنكسي. وهذا مؤشر الثاني اللي عندي أنه المحادثات هناك في إمرلي فشلت. ولو كان في أي تقارب أنه بتنحل القضية الكردية على مستوى باكور أو روج آفا مع القائد عبد الله أوجلان، كان شفتوا تقارب مع الأنكسي، كان تركيا شوي عملت انه خلي يجتمعوا ما في مشكله وكذا، لانه حلينا نحن الامر بكل الاحوال. ففشلت المحادثات مع نكسي. طلع تصريح مسرور البرزاني بكل وضوح وقال لك قصد لا تمثل الكرد السوريين او لا تمثل كل الكرد السوريين حسب خطابه. الشيء الاخر الهام للغايه انه ما طلع اي خطاب من الخطابات اللي كانوا يدعون فيها بالحرب الخاصه خلال الفتره اللي فاتت. فانا اعلن بشكل شخصي الان، وطبعا حسب تحليلي الشخصي هون مشان تعرفوا هاي، انه المحادثات كلها فشلت، وانه القائد عبد الله أوجلان سيتم وضعه في التجريد كما يسمونه باللغه التركيه مره اخرى. وطبعا انا هون بالنسبه لي كمصلحه القضيه الكرديه العليا سعيد جدا. ولا يوم من الايام شككت بقدرات القائد عبد الله أوجلان، انا بحكيها بصراحه. وبدي اقول لكم شغله مشان تعرفوها، مو القائد عبد الله أوجلان في السجن، القائد عبد الله أوجلان مو بالسجن. حسب تحليلي ورؤيتي للي بيحصل في تركيا كلياتها، القائد عبد الله أوجلان وضع الحكومة التركية كلياتها في السجن. هذا الشخص اللي موجود ومسجون وضع الحكومة التركية وقادتها كلياتهم هم في السجن. وأتمنى تكونوا فهمتوا كلامي شو بقصد فيه. نعم، قائد عبد الله أوجلان بحنكته السياسية وقدراته الفكرية والعقلية استطاع أن يضع الحكومة التركية كلياتها في زاوية وحصرها ووضعها في سجن. ليس هو الموجود في السجن، لا، الحكومة التركية هي اللي موجودة في السجن الآن، ما عارفة تتصرف ولا قادرة أنه تتصرف. بعرف موضوع صعب عقليا وكذا، لكن اقعد مع نفسك فكر بالكلام اللي بقول لك إياه وبرجع بعيده مرة ثانية. كل من يظن أنه القائد عبد الله أوجلان الآن بالفترة اللي نحن فيها بالسجن هو غلطان كتير. اللي موضوع في السجن هو الحكومة التركية اللي مو قادرة تتصرف أو تعمل أي شيء وقالقهم وما جاي معاهم على أي حل. فهمتوا شو المقصود فيه؟ عندما لا تستطيع، عندك الحلول عقيمة ولا تستطيع أنه تعمل شيء وتضحك على القائد عبد الله أوجلان والشعب الكردي كلياته وما بيتنازل فيه القائد عبد الله أوجلان، وضعهم في مأزق، وضعهم في سجن. فالآن الأتراك هم المسجونين وليس القائد عبد الله أوجلان. هلا هون المسألة بالفكر السياسي أنا بقوله مشان تفهموا، مو بالجسدي. بالفكر السياسي هو واضع كل الحكومة التركية في السجن وما قادرين يتصرفوا نهائيا. وشفتوا الآن اللي بيحصل على فرنسا، وبعد شوي رح نتحول على موضوع سوريا بشكل كامل بهذا الموضوع. أتمنى تكونوا فهمتوا علي. ولن يتنازل القائد عبد الله أوجلان، وإذا ألقى خطاب نعم رح يلقي بعد فترة خطابه كذا وهي لما بيكون واصل لنتيجة مرضية بالنسبة له أو شايف بوادر للحل. لكن القائد عبد الله أوجلان أنا أعتقد كشخصيا ممكن يلقي خطاب، لكن هذا الخطاب ما راح يكون هو الحل، راح يضع بالتجريد مرة ثانية أقل شيء عام وعامين أو عام ونصف لحتى تتأزم الوضع في تركيا أكثر، ويضطر الأتراك إلى البحث عن حلول جدية. وقتها يضطر الأتراك بالبحث عن حلول جدية لهذا الموضوع. بدنا نستنى حسب تصوري أنا الشخصي سنة ونص إلى العامين، قبلها ما في أي حل
كل اللي بتشوفوه ما هو إلا حرب خاصة وبروباغندا على الشعب الكردي. ما هو إلا بروباغندا وكذب ومسرحية كلها قامت على الشعب الكردي، وأغلب الأغبياء اللي موجودين اللي صدقوا هذا الكلام، طبعا أنا بقصدهم هنا الأغبياء، سواء كانوا من هاي الحركة أو ضد هاي الحركة أو بقية الناس، إنه صدقوا هذا الكلام لأنه ما بيفهم بالسياسة أبدا. أنا بقولها، كل واحد صدق إنه بده يجي ويطلع خطاب اليوم القائد عبد الله أوجلان 15 شهر، وإنه القضية الكردية بدها تنحل في تركيا. ما هو إلا واحد غبي ولا يستحق من اليوم رايح حتى يتفرج على الأخبار. لا تطلع تتحدث بالسياسة، لأنك تافه جدا ولا تفقه شيء، وما عرفت أبدا فكر هذا القائد وفكر هاي الحركة. لو فهمانه مظبوط من سابع المستحيلات تطلع أنت وتصدق كلام الميت التركي. طبعا تأثير ما سبق على روجافا مثل ما كتب لنا الأخ، شو هو تأثير على روجافا؟ تأثير عميق جدا. يعني العملية كلها كانت أساسا هي حرب خاصة على روجافا، محاولة إجبار قوات سوريا الديمقراطية أنه تتحلحل عسكريا أيضا، لأنه في حل سياسي قادم. فأنا ليش بدي أقاتل وأنقتل؟ ليش بدي أقاوم؟ وهاي والميت التركي شغل كل أدواته الموجودة، سواء كانت في أوروبا ولا اللي كانت في تركيا واللي كانت في باكور واللي كانت في روجافا وفي كل مكان، اللي أعطاء بروباغندا إعلامية كبيرة جدا لهذا الموضوع. طبعا القيادة اللي كانت موجودة في شرق الفرات كانت تعلم بكل شيء، ووصلهم كل الموضوع. ومثل ما قلنا لكم كمان أنه كل واحد مؤمن بهذا الفكر بشكل صحيح جدا، وبيعرف شخصية القائد عبد الله أوجلان من خلال الكتب تبعيته، مو من خلال شخصيته كشخصه. أنا إيش اللي شغل بشخصه وشواربه وراسه مثلا وكذا وهي، أنا ما مو الأمر هذا كله، بالفكر اللي هو طرحه والفكر اللي بيطرحه الآن، وخلال المقابلات اللي حصلت معه، مع أنه هي شحيحة جدا، لكن من خلال شح هاي المقابلات وقدر يوصل رسائل زلزلت تركيا زلزال. ترك ما كانوا يعرفون أن الرسائل هاي معناها هيك. الرسالة هاي اللي وصلت عن طريق عمر أوجلان، واللي هي عبارة عن 40 دقيقة من مقابلته، بعدين طلع بتغريدة فقط وما ذكر أمور، هاي كانت كافية جدا لأنك تلاقي فيها مئات الرسائل لشعبه لقيادته. لكن الأتراك كانوا أغبياء بهذا الأمر. هلا الأتراك ليش عم بقول لكم راح يزيدوا من التجريد عليه مرة ثانية، وراح يحطوه في الحجز مرة أخرى حتى ما تطلع أي تصريح، لأنه عم يبهدلهم بتصريح. إذا تقول له مرحبا شلونك، من المرحبا شلونك تبعك هاي بتطلع فيها أنت 100 رسالة سياسية. ولا ذبحوا الأتراك، ما كانوا فهمانين، ساعة و40 دقيقة ما في مشكلة. لكن تغريدة بسيطة جدا كانت من عمر أوجلان أول ما طلع من عند القائد عبد الله أوجلان، هي عبارة عن جملة ونص، أنا واحد من الناس فسرتها يمكن شي ساعتين وفكيت الشفرة تبعيتها. ونفس الشيء القيادة كمان كلياتها بيقعدوا بيفكوا شفرتها كلياتها. واللقاء اللي حصل ما بين البرلمانيين وبين القائد عبد الله أوجلان، وطلعوا كمان وحكوا بعض الجمل وكذا، وهي من خلالها وصلت مئات الرسائل. أنا بقول لكم يا نعم مئات الرسائل، في كثير من الرسائل ما ذكرناها حتى على البث. فليش ليش أنا عندي قناعة إنه الأتراك راح يرجعوا مرة ثانية يحطوا عليه تجريد؟ لأنه الرسائل مجرد إنه حط قنينة المي على الطاولة وشال الساعة وحطها على الطاولة، هي لحالها رسالة. بس مين اللي بيفهمها؟ أنا قلت لكم الحرب القادمة في الشرق الأوسط كلياتها حروب على المياه، صح ولا لا؟
فحط قنينة المي على الطاولة. طبعا راح يطلع لي واحد هلا راسه مربع وعنده زيل يمكن متر ونص، ما راح يفهم، يقول لك ها معقولة إيه طبعا، لأن أنت ما عندك عقل، ما بتفهم أنت هذا شو معناه. هاي لحالها رسالة. نعم، أكبر مشكلة موجودة الآن في الشرق الأوسط هي الحرب على المياه. شفت السدود اللي عملتها تركيا على نهر الفرات ودجلة، واللي هي تحاول فيها تضغط على إسرائيل بالذات بمسألة المياه. اجتياح إسرائيل للجنوب السوري كلها المناطق الغنية بالمياه، لأنه إسرائيل فيها شح كبير بالمياه. الأردن تعاني من العطش، تكاد تموت من العطش. سد النهضة اللي انعمل في أثيوبيا ضد مصر، السدود اللي قامت فيها إيران على كل الأنهار اللي كانت تدخل إلى العراق، كل هاي طبعا تهيئ الدول هاي لحروب قادمة على المياه، السيطرة على المياه. فواحد مثلك عقله مربع أكيد ما راح يفهم. هاي رسالة مو لك يا غبي، هاي رسالة للناس اللي بتفهم وقيادتهم بتفهم شو اللي بده يصير في المستقبل. وضع الساعة شو معناته؟ انه الساعة عم بتفوت على الاتراك ونحن قادمين، قربنا نحن لمرحلة التحرر. الساعة لما تشلحها يعني وقفت. وليش عمر وجلان بيذكر هالحادثتين هدول؟ والله اجا وحط القنينة على المي وشال الساعة وحطها. هاي رسالة، هاي رسالة مشفرة. ولا شو لي علاقة؟ والله شلح شاكيته. ليش ما قال مثلا شلح شاكيته، حطه على الكرسي وسحب الطاولة بجنبه وسحب حاله على الكرسي بجنب الطاولة مثلا؟ ما لها معاني هاي. ليش ما قال هاي؟ بس كان معاه قنينة مي حطها هونيك وشلح الساعة وحطها. هاي قالها. أنا صلاح الدين الكردي هيك بفهم السياسة، وهي أساسا مهنتي وشغلتي، فك الشفرات وأساليب الحرب الخاصة وإعطاء المستقبل. لا، هاي رسالة لتركيا ورسالة ل لرفاقه كمان. رسالة لرفاقه إنه اصبروا، الوقت عم بيفوت عليهم، لا تعملوا شيء، لا تروحوا بأي شيء آخر. شال الساعة وحطها على جنب، إنه الوقت أهم شيئين. الباقي كلياته انتم فسروا، هذاك فسرته، انا ما بدي اعيد هذا المسألة كلياتها. اتمنى انه الجهد اللي بحطه هاي يعني على الاقل يكون شوي محل تقدير. يعني اللي بيطلع وبيشتمني وكذا وهاي، والله انا ما عم بقدم مادة يعني مثلا اعلامية، وهذا الجهد بياخذ من وقتي تفكير، ربط امور مع بعض، تاخذ من عمري كتير دراسة و... وضيعت ليالي وكذا. فيعني بيعز بنفسي انه واحد كردي بيطلع مو مثل هذوليك الثانيين، يعني مثلا بيقدم مادة إعلامية. أنا لست إعلامي نهائيا، أنا جاي هنا عم بفيد هذا الشعب وحاول أنه قدر المستطاع أن يقدم لهم فكر سياسي. غير هيك يعني ما عندي أي موضوع أنه غايات أو كذا وهاي. وأنا قلت لكم والله راح أترك المنصة. أنا هاي المنصة بالذات راح أتركها، لأنه الناس اللي موجودة فيها بصراحة يعني مع أنه المنصة على فكرة مؤثرة جدا، بس أنا خلاص بدي أسجل فيديوهات وأنزلها على اليوتيوب، أو أطلع بس مباشر على اليوتيوب أفهم الناس اللي بيحصل. وكمان المعلومات اللي أنا بستنبطها وكذا وهي عم تصل للمكان اللي لازم تصله. فما هو بالضرورة مو مهم كل الشعب يفهم، مو مهم كل الشعب يفهم شو اللي بيصير وشو ما بيصير. مع أنه حاولت جهدي يعني أنه مسألة الحرب الخاصة أني أساعد نوعا ما، لكن اللي بشوفه
وبالحرب اللي عم بشوفها بخفية ما بين الجروبات اللي موجودين وكذا، كشت نفسي منكم، يلعنكم ويلعن شكلكم ويلعن الساعة اللي طلعت فيها على المنصة هاي. وأنا بقول الكلام هذا على بعض الأشخاص من المحسوبين على الفكر هذا قبل الأعداء، على فكرة، مشان تعرفوا. وعن جد يعني، لأنه فعلا بس صارت المسألة مسألة جروبات واجتماعات مع بعض، ونحن جروب هون وجروب هونيك وكذا، أنا أتلعب نفسي من هذا الأمر. وما اشتغلتوا لما بلشتوا تشتغلوا وكذا، وهي صرتوا تخبصوا. وانا اللي بيسمعني بيعرف انه انا بقصد مين، وهو بيعرف نفسه كويس كمان. ما اشتغلتوا لما قمتوا بدكم تشتغلوا على اساس باوروبا صار لكم 10 سنين نايمين، صرتوا تخبصوا. يا ريتكم ما انكم مشتغلين احسن، ضايلينكم نايمين. على كل، هذا الموضوع الاخر والهام للغايه اللي بدي اطرحه هو موضوع فرنسا. يعني مجال ديناميك غير كيفهم، أزيج غير كيفهم، وراح احكي هذا الموضوع بالكردي. بس انت بين ما بيراوة كي دركت جوارة. اول جار مين طلع اول مرة وقال لكم الملف استلموا فرنسا قبل ما يكون في طبخة فرنسا كلياته؟ والله العظيم انه تحليل شخصي، ما اجيني لا معلومات. صحيح انا وكاماكرون اصدقاء وما بينام الا يتصل معاي، ما هو الكذب ببلاش. بس ما سالته، هو ما قال لي انا لحالي استنتجته. يا اخو ضرب يا اخو قاياري والله. من كنت بحكي انه وحدوا حالكم وابقوا ولا تروحوا على الشام ابدا. شو هو السبب؟ بالكردي ولا العربي؟ في ناس تكتب عربي، في ناس تكتب كردي. خلينا نحكي بالعربي لانه في كثير من الاخوه يفهموا هذا الموضوع. طبعا انا كنت الفتره اللي فاتت كلياتها اتحدث، وكنت اتمنى انه ما بيصير محادثات ما بين الوفد الكردي سواء كان قسد ولا كان اي وفد كردي موجود مع الإدارة المزعومة الموجودة حاليا في الشام. طبعا كثير من الناس فهمت هذا الكلام انه انا لانه بعتبر انه الحكومة هاي زائلة، وانه هاي حكومة تنظيم القاعدة وبده يصير حرب وكذا والامور هاي. لا، مو منه هذا المفهوم نهائيا. انا من المفهوم الاخر اللي موجود انه نظام المحاصصة مختلف تماما من نظام الديمقراطية. طبعا انتم بتشوفوا الاخوة العرب اللي بيطلعوا حاليا وبيتحدثوا في السياسة وكذا، بيقول لك المواطنة والتساوي في الحقوق والأمور هاي كلياتها. هلا هذا كلياته طبعا كلام الميت التركي اللي عم بيروجوه، انه تحصل أكثر قدر سيء من الحقوق من خلال نظام الديمقراطي اللي موجود. يعني اللامركزية، أنا لا أؤمن باللامركزية. أنا بقول لكم إياه، اللامركزية شيء ونظام المحاصصة شيء آخر مختلف تماما. طبعا المحاصصة شلون بتتم؟ أنت روح سوي حكومتك وأنت اشتغل بمناطقك وسوي اللي بدك إياه، بعدين تعال تفاوض معي أنا، لأنه أنا ما راح أكون جزء من الحل تبعك. وأنا ضد أساسا أنه القسد أو الإدارة الذاتية بتكون جزء من الحل أو شرعنة الحكومة اللي موجودة نهائيا. طبعا شفنا احنا في فرنسا أيضا تصريحات ماكرون كانت واضحة جدا. بلشوا الشباب يكتبوا لي شو معنات المحاصصة. المحاصصة هو مفهوم سياسي يشير إلى العملية التي يتم فيها تحديد وتوزيع السلطات والمنافع بين الأفراد والجماعات والأحزاب السياسية. المحاصصة يمكن أن تتم في عدة مستويات بما في ذلك المحاصصة على السلطة
وهي العملية التي يتم فيها تحديد وتوزيع السلطات بين الأفراد والجماعات والأحزاب السياسية. محاصصة المنافع، وهي العملية التي يتم فيها تحديد وتوزيع المنافع الاقتصادية والاجتماعية بين أفراد أو الجماعات أو الأحزاب السياسية. المحاصصة الموارد، وهي العملية التي يتم فيها تحديد وتوزيع الموارد الطبيعية والاقتصادية بين الأفراد والجماعات والأحزاب السياسية. المحاصصة يمكن أن تتم بطريقة عادلة أو غير عادلة، ويمكن أن تؤدي إلى تحقيق الاستقرار السياسي والاجتماعي، إلى تعزيز الصراعات والخلافات. في سياق السياسة يمكن أن تتم المحاصصة من خلال عدة وسائل، بما في ذلك الانتخابات، وهي العملية الانتخابية تتم فيها تحديد وتوزيع السلطات بين الأحزاب السياسية أو الأفراد. طبعا مو هذا اللي بقصده أنا، بس راح نقرأ نكمل لكم. المفاوضات، وهي عملية تفاوضية تتم فيها تحديد وتوزيع السلطات والمنافع بين الأفراد والجماعات والأحزاب السياسية. القرارات السياسية، وهي القرارات تتم فيها تحديد وتوزيع السلطات والمنافع بين الأفراد أو الجماعات أو الأحزاب السياسية. في سياقها قال القائد أفمهم في سياقها قال القائد عبد الله أوجلان: يمكن القول أن محاصصة السلطة والمنافع كانت وحدة من الأهداف الرئيسية للنضال الكردي التركي، حيث سعى القائد عبد الله أوجلان إلى تحديد وتوزيع السلطة والمنافع بين الكرد والأتراك بطريقة عادلة. جالك سباس جالك سباس ما أفنان الزاني بونو سروكجي بحسا محاصصة بريانة هاكرية، قسم بذات الله العظيم من الزاني بو أس جالك سباسياتك واس جالك يسر بلند مشيولو يكو برايكوش مرشي عندي أفنا. في سياقها قال القائد عبد الله أوجلان: يمكن القول أن المحاصصة السلطة والمنافع كانت واحدة من الأهداف الرئيسية للنضال الكردي والتركي، حيث سعى القائد عبد الله أوجلان إلى تحقيق تحديد وتوزيع السلطة والمنافع بين الكرد والأتراك بطريقة عادلة. في أول جارز فينا أكيد بينا براسطي. طيب جارك تجيزي ورمى مفهوم ياخو. طبعا مفهوم المحاصصة يعني أم نجز أكش دولة سورينا على قيمة جواجنينا أو تشلو حكومتها خود شيد كان دنافا خودا بس تالي تي خلاص كي وبشتيكو تب التفقيد نقبنا خودا دوا منطقة مقادة توري مرة تفقي شما شمالكو أزدبما كيانك أفنا في ويناكي محاصصة يعني. ومحاصصة مهم ترى بقالكي حلول الديمقراطية، يعني الحل الديمقراطي شلو به؟ الحل الديمقراطي وقتاكو أزهر بما جزءك جي بما جزءك برلمان واز نقاش بوارا بكم وحتى أموي حكومتها هناكي تشيكن وام دستورك تشيكن أفنا في هناك الحل الديمقراطية. طبعا هنا الديمقراطية دفيدري ده مفهومك قالك غبية شما شبركو بالأساس رأي أغلبية وسرية أقلية مشي إيتيدا، فلذلك أي انتخابات أو هناك تجي تشي بنونا بالطبيعية أنه تناقي قونا كتب خازي جبر فيدري تشد بيجنيدا الحقوق الما فوق دستورية. الحقوق الما فوق دستورية شنا نظام المحاصصة يعني أذيب ترى ورم بشتيكو حكومتها خو شكلان وتا أموري خو خلاص كرن أموري خو ورا أزو تب اتفقن حكومتها من حكومتها تا ويتشلو بحفدورة كاربن كاربك. طبعا افتشتي هانا ترك خو كشتنا وميتي ترك خو كشتنا كو افنا تشينا بي شفرولو بياما مش إدارة ذاتيرة ودريا فيما نصهانا كي رجع تشين مونا تشقى أو نون باش ترح شوارا إنما جبور ونهرنا جمواناكي ونها قفتو قوابك حتى وكو فرنسا جقود دنيا حمول بشتاوية بريا چند روجا كي مش قود مقهون قوتا خوان زانن قوتا و جلكي مسطرة شوي قوتا كهون دفكرن وديت بشتي ويناكي فرنسا چه تصريح وانادا أسفهم ديكم شري خاص هذا سروا كرن بقالكي أسد شو بشكلكي مفاجئ بشكلكي مسألة مفاجئ بو بس إيكو هري قوي لسر عرضي أمن
بريات شندروجا كيما بيست انه والله امريكي وفرنسي قال لك ضغطك انكو ام خو بصح بين جفيالي وجفيالي وشرق الجمج بويكو تركبتش كينا بشكل رازي كرن مقود بشكل واضح وصار لايفيجي مقود بالعكس ها هون كارن بو وقتين هاكو هونش فرنسية وامريكية بيننا وانما جوار بين اري سرسري مسرج عبيم كما شبركو بالاساس تقوت السوري ذا صار عرضينا ما باش يكون نظام شو غيري قوتا وبيفا ايوا مقبول وديمقراطيين واقليات وحمو تشجم وانا ايدي تركي موجوده هنا تشنا عباره عن ارهابيين وحمو تابعي تنظيم القاعده هناك نكار نستغناء اجوبكن مشروعي وانا كي ايكو ديكو زانا بن شو مشروع ويوري طبقان دن صار عرضي ونزودا قلت بانا ناشي ونزودا قالك جات تشتاجوارا قلت بانا نا ونيج امريكيه رجي بينا ونيج فرنسيه رجي بينا بامشي ولو تخوازن وام فينا كي تخوازن شبرولو مقوهن لازمه برنجي دولتين هالخميزين هون دولة سوريين على فكره نأوي جولاني وما جولاني وهنا وديت حتى كو في انا دركت في كو ماهر قص القرطبي دركتي بحثا المؤتمر الوطني ذكر مديت قالك عالم عاجز بو سياسي عاجز بو والله قصد ام قبولنا كان بالعكس كيف هم قالك تجفيره كيف من ام شخصيا بعد ديتنا مسألة سياسية بش ديوارا قالك يقرنكا نكو مرحلاكو استيدا فيها حسن دغيمة بعلم لخبطة النقبيناوي ومع دغيم ده معنا حمو مع دغيما فتشقاس دعوة ونكن تشقاس دعوة ونكن هون خراب دبينن وتصريحاتي وانا وديت انها فرنسية تصريح كم مهم ومظن دعم كارون كايرو من الشران جارك التركي خلاصة مش انا شران غرفة الإجرامي ده بالحرف الواحد راح أتحدث فيه بالعربي بالحرف الواحد هذا ما قاله الرئيس الفرنسي إيمانويل ماكرون في مؤتمر باريس الدولي حول سوريا الذي حضرته أقطاب أوروبا جميعا بخصوص قوات سوريا الديمقراطية وهنا بس بخصوص قوات سوريا الديمقراطية شو قال؟ التأكيد على إشراك قسد في الجيش السوري لكن ليس كما يريده الأتراك أو بعض المحسوبين على الجولاني أكيد بشروط ما نحن المطالبة ميزنا المطالبة بإطار زمني واضح الانتقال السياسي بإشراك قسد الحكومة والجيش السوري إذا كانت الحكومة الانتقالية السورية الجديدة يريدون أن يعترف الاتحاد الأوروبي بهم كحكومة شرعية فيجب إشراك قسد طيب يجب أن تبقى قسد في شمال وشرق سوريا هذا يعني ما في رمي سلاح أو الاندماج مع الجيش السوري الجديد نهائيا وهذه الجملة كتير مهمة يجب أن تبقى قسد في شمال وشرق سوريا وأن تكون على أتم الجهوزية لأنها حليفتنا الموثوقة طبعا هنا فرنسا تتحدث باسم الاتحاد الأوروبي كلياته فرنسا والعالم مديونون لشجاعة قوات سوريا الديمقراطية فهي التي ساعدت في هزيمة تنظيم داعش نحن سندافع وهذا أهم جملة نحن سندافع عن مصالح حلفائنا قسد ولن نتخلى عنهم طبعا هون في استنتاج هام للغاية أن الولايات المتحدة الأمريكية بالأساس سلمت الملف لفرنسا لحتى تتفادى أي صدام مع الأتراك ولحتى يتركوا الحرية لترامب بنقاشاته مع أردوغان فإذا إجا بيقول لك الملف مستلمه فرنسا يبتعد يهرب أردوغان من كتير أمور سياسية ممكن تحصل ما بينه وما بين تركيا أعيد ولا فهمتوا هذا الموضوع؟ شوفوا الجمل هامة للغاية اللي ذكرها ماكرون
بالحرف الواحد. هذا ما قاله الرئيس الفرنسي إيمانويل ماكرون في مؤتمر باريس الدولي حول سوريا الذي حضره أقطاب أوروبا جميعا بخصوص قوات سوريا الديمقراطية. وهنا بس عم نحكي على قوات سوريا الديمقراطية، ما عم نحكي على حكومة الشرع بشكل نهائي. التأكيد على إشراك قسد في الجيش السوري، المطالبة بإطار زمني واضح للانتقال السياسي بإشراك قسد الحكومة والجيش السوري. إذا كانت الحكومة الانتقالية السورية الجديدة يريدون أن يعترف الاتحاد الأوروبي بهم كحكومة شرعية فيجب إشراك قسد. طبعا هنا مثل ما قلنا لكم فرنسا تمثل الاتحاد الأوروبي بشكل كامل وأمل الولايات المتحدة الأمريكية أيضا، لأنه الملف تم تسليمها إلها. فهون إذا كانت الحكومة الانتقالية الجديدة يريدون أن يعترف الاتحاد الأوروبي بهم كحكومة شرعية فيجب إشراك قسد. يعني ما في اعتراف بالحكومة القادمة نهائيا. وأنا بحيي هذا الضغيم وأتمنى أنه يتشدد أكثر ويتشددوا أكثر ويتعنتوا أكثر وما بيقبلوا بقسد نهائيا. طيب، بيقول لك يجب أن تبقى قسد في شمال وشرق سوريا وأن تكون على أتم الجهوزية لأنها حليفتنا الموثوقة. يعني ما بتندمج قسد مع أي قوة ثانية أو تنحل بقوة أخرى، لا، تبقى قوة محافظة على كيانها العسكري بشكل كامل، لأنهم هؤلاء حلفائنا في أي وقت ممكن نحتاجهم ضدكم. ضد مين راح يحتاجوها؟ ضد تنظيم القاعدة وحكومة الجولاني وغيره، مو داعش. كذب هذا الكلام. فرنسا والعالم مديونون لشجاعة قوات سوريا الديمقراطية، فهي التي ساعدت في هزيمة تنظيم داعش. نحن سندافع عن مصالح حلفائنا قسد ولم نتخلى عنهم. نقطة. التحليل السياسي من هذا الموضوع كما قلنا لكم أنه أنا قبل فترة قلت لكم الملف استلمته فرنسا، وأعتقد أنه كثير منكم سمع كلامي هذا اللي قلته لأنه كررته أكثر من مرة. نعم، الملف استلمه فرنسا بشكل كامل، وفرنسا استلمته لحتى ترفع الإحراج عن ترامب إذا حصل في المستقبل. فأي شيء يحصل ترامب راح يقول لهم الفرنسيين هم المستلمين الملف. طبعا بالتشارك مع ألمانيا أيضا لها جزء بالتشارك مع هذا الموضوع. فرنسا يعني ألمانيا عشان نكون واضحين بهذا الموضوع. هي عبارة عن هروب ترامب إلى الخلف. هو عبارة عن هروب ترامب إلى الخلف. يعني حتى ولو ممكن أنه قيادة قوات التحالف الدولي الآن تستلمه فرنسا، أمريكا تكون مجموعة موجودة أيضا ضمن التحالف الدولي ولكن ليس هي القوة الرئيسية. يعني بالواجهة راح تكون فرنسا بهذا الموضوع، وهي عبارة عن لعبة سياسية يتبعونها ضد الأتراك. هي عبارة فقط عن لعبة سياسية يتبعونها ضد الأتراك. فالمسألة يعني بكل وضوح الآن شو هو اللي بنستنتجه من هذا الموضوع؟ نستنتج من هذا الموضوع أن قوات سوريا الديمقراطية هي القوة الشرعية الوحيدة اللي موجودة على الأراضي السورية. طبعا شوفوا مشان تفهموا شغلة واحدة وهامة للغاية، أحمد الجولاني لا يمثل السوريين أبدا. هذا رد كمان على رد أنه قسد لا تمثل كل الكرد. نعم، قسد لا تمثل كل الكرد لأنه معاها عرب تمثل الكرد والعرب الموجودين في شرق الفرات. فهمتوا؟ قسد لا تمثل فقط الكرد، قسد تمثل العرب والكرد اللي موجودين في منطقة شرق الفرات. وهذا صح الكلام لما نقول قسد لا تمثل فقط الكرد، نعم تمثل أكثر من الكرد. كان مفروض ينحكى بهاي الطريقة هاي. لما فرنسا تطلع وبتقول أنه قوات سوريا الديمقراطية هي ممثل شرعي موجود في منطقة شرق الفرات ولازم نحافظ على كيانها وقوتها، ما بيصير حدا تاني يطلع وبيقول قسد لا تمثل الكرد أو لا تمثل غيره. نحن بالنسبة للعالم وأوروبا والولايات المتحدة الأمريكية كلياتها نحن نمثل القوى الشرعية الموجودة على الأرض. هنا تكمن مكامن القوة. نعم، على الإدارة الذاتية
قوات سوريا الديمقراطية الآن أنه تتصرف تصرف الدولة، وهي نصيحة، ما بعرف أنا هيك فكري يعني، أنه لازم تتصرف الآن تصرف دولة وليس تصرف فقط إدارة ذاتية موجودة في شمال وشرق سوريا. الآن أنتم الوحيدين الموجودين على الأرض شرعيين، وأنتم من يستمد منهم الآخرون الشرعية، أنتم من يستمد منهم الآخرين الشرعية، فأنتم من يطرح الشروط وأنتم تملون ولا يملى عليكم. إذا قدرتوا تفكروا بالعقلية هاي أنتم المنتصرين وبأعلى سقف موجود في سوريا كلياتها. مرة ثانية، أنتم أعلى سلطة موجودة في سوريا، عليكم التصرف كرجال دولة، لأنه أنتم الشرعيين اللي موجودين على الأرض حاليا، والعالم كله رح ينظر النظرة هاي. ولسه مثل ما بيقولوا ننتظر شوي وبتشوفوا التصريحات اللي راح تطلع من أمريكا والدول الثانية أيضا. كل من يعادي قوات سوريا الديمقراطية سواء كان إقليميا، يعني الدول اللي جوارنا، العراق، تركيا، غيره وغيره، هي راح تكون الخسرانة في المستقبل القريب. وهذا رسالة واضحة جدا، وأنا ذكرتها لإقليم كردستان العراق أيضا. إذا ما أنتم فتحتوا أبوابكم بشكل كبير لقوات سوريا الديمقراطية والإدارة الذاتية الموجودة في شرق الفرات، أنتم أكثر الناس اللي راح تكونوا خسرانين في المستقبل، خصوصا على المستوى الاقتصادي، لأنه راح تنفتح المعابر على قوات سوريا الديمقراطية من كل الاتجاهات، ووقتها ما راح يكونوا محتاجين حدا نهائيا، وراح يصدروا بترول. احفظوا هاي الجملة، خلال 3-4 أشهر القادمة ترامب راح يعيد العقود النفطية الموجودة مع شرق الفرات. تتذكروا لما عمل وحث الشركات الأمريكية خصوصا شركة شيل وغيرها وغيرها أنه تعمل عقود نفطية، وبالفعل كانت راح تقوم تعمل، لكن للأسف الشديد خسر الانتخابات وجاء بايدن وألغى تلك العقود بسبب العقوبات اللي عملت وقتها على سوريا. حدا بيتذكر هذا الموضوع ولا ما بيتذكر المسائل الاقتصادية؟ تذكروها، جميل جدا. راح تذكروني كمان أنا مرة ثانية لما أنا بقول لكم أنه أمريكا سوف تعيد كل العقود النفطية مرة أخرى لشرق الفرات ومن دون الحكومة الجولانية اللي موجودة، لأنه هاي الحكومة لن تملك شرعية، ما راح تاخذ شرعية نهائيا، وشرعيتها موجودة في القامشلي، ولن يسمحوا للأتراك أبدا أنه تسيطر على سوريا. وهي أساسا الأتراك يعلمون هذا الشيء، أنه هي فوق كل قدرات تركيا أنه تسيطر على سوريا. على فكرة هي تغلغلت كتير، بس كل من يظن بأن القوى اللي كانت على الأرض في سوريا خرجت مثل روسيا وغيرها بيكون واهم. وأنا حكيت هذا الكلام من زمان أيضا، ومرة ثانية برجع بكرر، الروس ما انسحبوا من أي مكان في سوريا، كذابين، وبيضحكوا فيها أساسا على العرب السنة أيضا. وقريبا راح تشوفوا علاقات قوية جدا ما بين الشرع وإيران، لأنه أساسا تنظيم القاعدة وإيران هم أخوان. تنظيم القاعدة وحركة إخوان المسلمين وإيران والفكر الشيعي هم أخوان مع بعض، أخوات. فبيضحكوا فيه على الشعب العربي السوري. جولاني عم بيضحك على الأتراك، وبيضحك على الأوروبيين، وبيضحك على العرب السنة الموجودين في سوريا، ورجع الشبيحة كلياتهم لمناصب، وانتم بتعرفوا هذا الكلام.
والروس رجعوا بينوا بكل القواعد تبعيتهم، كانوا مختفين نهائيا. الروس الآن بينوا. هل تعلمون أنه قبل كم يوم طائرات الشحن الروسية تحث في مطار دمشق الدولي، وعلى ظهرها حمولة من الأموال السورية المطبوعة اللي كما كانت تطبع للنظام سابقا؟ بس أشرب مي دقيقة. مين سمع بالخبر هذا؟ أن الروس جاءوا بملايين دولارات، تريليونات، مو دولارات عفوا، الليرات السورية، وإجت. طيب ليش الروس بيعملوا هيك إذا مو متفقين مع الجولاني والأمور كلها سمنة على عسل؟ طيب ما تذكرتوا كلامي اللي كنت بقول لكم إياه؟ الروس ما انسحبوا نهائيا وهي كلها لعبة، ولا تشوفوا علاقات مع الإيراني. الروس والإيرانيين استبدلوا بشار الأسد بأبو محمد الجولاني، مشان إسرائيل تعرف كمان هذا الكلام، مشان إسرائيل كمان تعرف هذا الكلام. والدليل بكل بساطة، إخواننا العرب المخالفين إلي واللي بيسبوني 24 ساعة، لا أنتم موجودين معي على الخط الآن. ممكن تفسير روسيا لماذا تجلب تريليونات الليرات السورية إلى مطار دمشق الدولي وتقوم تسليمها للجولاني؟ لأن الخليج رفض أنه يدفع أموال، والدول الأوروبية رفضت أنه تدفع أموال. هل هناك تفسير أو حدا قادر أنه يقدم لي تفسير؟ بكون من شاكرين له حسب مفهومه هو. شو بدك تدافع عن هذا الموضوع؟ كل ما يطبق على الأراضي السورية هو مخرجات أستانا 20، نعم، لكن باستبدال بشار الأسد بأبو محمد الجولاني. فهمتوا؟ استبدلوا بشار الأسد بمحمد أبو محمد الجولاني، وأبو محمد الجولاني قال لهم أنا رح أكمل لكم اتفاق استانا. أتمنى تكون الفكرة وصلت. أتمنى تكون الفكرة وصلتكم بوضوح هذا الموضوع، وأتمنى الأخوة العرب يعني يتناقشوا بهذا الموضوع كلياتهم. هدول المكوعين طبعا كلياتهم، هدول الجماعة اللي بيطلعوا يصدعونا 24 ساعة، والحكومة السورية والاعتراف واعتراف دولي وغيره وغيره. لن يكون هناك أي اعتراف دولي، وسيستكمل أبو محمد الجولاني مثله مثل بشار الأسد تحت العقوبات اللي كانت موجودة، وهي عبارة فقط عن مرحلة وراح ينتهي فيها كل شيء. لن يسمحوا للأتراك بأي شكل من الأشكال أنه يتوسعوا في سوريا، مع أنه الأتراك تغلغلوا في كل مكان. لكن من الواضح أن الروس راح تقسم المناطق. الساحل خط أحمر بالنسبة للروس، وراح نشوفه بعد فترة، لسه الوقت بكير كتير، ما مر علينا شهرين. جنوب سوريا مثل ما حكيت لكم قبل سنتين، قلت لكم الجنوب رايح، الأردن قسم منه رايح، غزة رايح، حكيت هذا الكلام كلياته. جماعة الكريدورات اللي طالعين وصرعونا بالكريدورات والكريدورات، هذا الكلام حكي أنا من سنتين، نعم، لكن الكريدورات مؤجلة لفترة معينة لحتى تنتهي المسألة الموجودة. بعدين الكريدورات مو مثل ما أنتم بتحكيها. طلع لي واحد راسه هالقد أصلاع بيقول لك الكريدور يمتد من إيران إلى إسرائيل. عيف. عشان تعرفوا هاي الكلام هذا، وما في داعي لهالأطروحات هدول كلياتها اللي انتو بتوهموا الشعب. يعني مثل هذا إيدي كوهين اللي طلع من يومين وبيقول لك راح يجيبوا لك الغزاويين على عفرين وكذا، واي هو فقط عبارة عن تهيج الشعب الكردي أيضا لصالح إسرائيل. بعدين بيطلع بطل البرومبا راح يقول لك إسرائيل نتنياهو رفض.
قال لك ما بقبل الغزاوية يروحوا على عفرين ومناطق الكردية. مشان ايش هاي؟ مشان بروباغندا تصير لإسرائيل ويصير الشعب الكردي كلياته يرفع علم إسرائيل أكثر، وهي إليكو هي عم يلعبها من سنوات. هو ليس سياسي أبدا ولا له علاقة نهائيا، هو مجرد إعلامي بيطلع على التلفزيون بيحكي كذا وهي بس، لكن يعمل لي بالحرب الخاصة لخدمة دولته. هو بالحرب الخاصة اللي بيعملها حاليا هو بيخدم دولته يعني. بس الشعب الكردي ما غبي انه ينضحك عليه كمان بهالسهولة. ما في هذا الكلام نهائيا، ومشروع واضح جدا اللي حكينا على مسألة غزة، وراح خلال الأيام القليلة القادمة راح نتطرق لهاي المواضيع كلياتها. أنا قبل سنتين حكيت لكم وبالأرقام، وفي ناس كثير طبلت لي. بتتذكروا لما كانوا يطبلوا لي لما قلت لهم هيك بده يصير وهيك بده يصير، وبعدين اجى طلع قال انت شو عرفك 250 مليار دولار اللي راح تدفع لمصر ومصر راح تقبل؟ قلت لهم نعم مصر راح تقبل بس مو هلا يعني، ما راح يبين على حاليا، وبكره تشوفوا شو بده يصير. الان بدات اسرائيل بايش؟ بتدريب البدو الموجودين في صحراء النقب، واللي معروف البدو العرب من اكثر الناس سقاطه، معروفين هذول بيبيعوا ابوهم مشان مصاري. حاليا اسرائيل تقوم بإنشاء جيش من البدو، وهذا الجيش من البدو هو اللي راح يهجم على الفلسطينيين غزة وكذا إذا رحلوهم على سيناء لبين ما يرحلوهم لمناطق أخرى. ما هو تأثير المفاوضات بين قسد وأنكسي على وضعنا؟ ولا شيء. كل من يعتقد بأنه والله أنكسي مهمة كتير للمفاوضات معناه مهمة نهائيا، لأنه نظام هو نظام محاصصة وليس وفد كردي بده يروح يحل القضية الكردية بشكل ديمقراطي. فبصراحة بدي أقول لكم إياك رأيي الشخصي، أنا كسي خسروا كتير بالطريقة اللي سلكوه، وأنا هون ما بيهمني أمرهم بصراحة بقول لكم إياه، لأن هم اختاروا هذا الطريق. وشايفين أنتوا الائتلاف فرط وكل واحد راح على بيته، ولا راح عبد الكريم حكيم بشار على ظهر دبابة تركيا واستلم الحكم في دمشق، ولا لهم أي دور ولا أي شيء. هلا بيجوا بيقولوا لك 50-50 على شو؟ شو عملتوا انتوا ليش؟ 50-50. والله انا كشخصيا بكون ومسؤول في مكان القرار، ما بعطيهم كرسي قدام البنايه اللي بيجتمع فيها البرلمان او الاداره الذاتيه، وهي قدامها يحرسها ما بعطيه. ليش؟ شو عملتوا انتوا ليش؟ كنتكم الفتره اللي فاتت كلها كنتوا مع الاتراك و24 ساعه انتوا عم تحاربوا الاداره الذاتيه. وانا بدي اقول كلام هام للغايه. اللي بيظن انه والله وحده الشعب الكردي تتحقق بأنكسة، هذا كلام الميت التركي والمخابرات التركية. أنكسة ما بتمثل أي شيء في الشعب الكردي، إنه مجرد لقائها مع القوات سوريا الديمقراطية أو الإدارة الذاتية معناته اكتمل الصف الكردي. لا بالعكس تماما. أنا أعتبرها نقمة، أنا شخصيا أعتبرها نقمة. فاللي حصل ما يعني شو هدول الأحزاب اللي موجودة كلها، يعني شو تحمل من فكر، شو بتحمل من قاعدة، شو بتحمل من أطروحات، حتى مثلا أجي وأتنازل إلهم. أنا هنا بتحدث عن نفسي، مالي شغل يعني، مالي شغل بالإدارة الذاتية. الإدارة الذاتية بكرة ممكن تدخلهم وتعطيهم 50-50 كمان، هذا أمري. بس أنا لو أكون في مركز القرار ولا بعطيهم أي شيء، لأنه أساسا مستقبلا ما راح يكون لهم أي دور ولا أي وجود ولا لازمية. خليهم يروحوا يتفقوا مع دمشق لشوف، ينضموا للإرهابيين وينحط اسمهم مع المجموعات الإرهابية اللي موجودة مع الجولاني وأريح حتى. يعني شو يعني جولاني كان بعفرين؟ يعني ايش معناها يعني؟
جولاني رايح مو مشان عفرين، رايح مشان العمشات والقمشات وهدول الشغلات اللي ما راضيين يتنازلوا له. وهذا موضوع آخر ما بدنا نحكي فيه حاليا. أنا بقول لكم يا جميع إخواننا اللي تابعين لفكر أنكسي سابقا، وأعتقد كله ترك، كلهم ترك منهم وهاي. شو هي أنكسي أساسا بالمعادلة؟ هل الأنكسي بالنسبة مهمة بالنسبة لفرنسا والولايات المتحدة الأمريكية وغيرها وغيرها وهاي الأمور؟ وإذا أنكست توحدت ولا ما توحدت شو بيعني؟ يعني بعض الشخصيات العوائل اللي عملت لحالها أحزاب وطلعوا مجموعة وعملوا مجلس وكذا، وهي ما بيمثلون غير هم وعوائلهم و... واللي منضمين للأحزاب هاي. ما بعرف، بس أنا كنظرة سياسية بعيدة، وهون أنا ما بتحدث فيها لا عن الأحزاب ولا عن التنظيمات ولا عن القوى، بتعرفوني أنا ما بتحدث بهذا الموضوع. أنا من الوجهة النظر السياسية البعيدة والاستراتيجية أنا لا أجد لهم أي لازمة بصراحة، ما لهم أي لازمة، مثل ما قالوا المصريين ما لهمش لازمة، وليس لهم أي فائدة سواء انضموا إلى الإدارة الذاتية ولا ما انضموا، لأن الإدارة الذاتية راح تمثل كل شعوب المنطقة الموجودة في منطقة شرق الفرات، ولما تروح طالب من المحاصصة مع الدولة السورية القادمة سواء كان جولاني ولا مو جولاني، اللي ما لأنه ما أعتقد أنه راح يكون جولاني، ما راح يلزمون هدول أساسا، وما عندهم فكر أو برنامج سياسي أنا قريته واقتنعت فيه وقلت والله هدول مثلا فعلا يمثلون الحقوق الكردية أو مطالب الحقوق الكردية نهائيا، لأنه الأتراك الميت التركي لا أثق فيه نهائيا، ولا أعتقد الأتراك يوما من الأيام يقبلون بإعطاء الحقوق الكردية، وأنتم حليفهم. شلون يعني هيك تصير؟ أنا بشوف من وجهة نظري الشخصية أكبر أعداء الشعب الكردي هي تركيا، ولا يمكن للأتراك أن يسمحوا بأي حقوق كردية سواء بأي شكل من الأشكال. فأنا شلون بدي أقتنع أنه هؤلاء حلفاء الأتراك راح يجيبوا الحقوق الكردية؟ أتمنى تكون الفكرة وصلت بهاي البساطة. يعني مسألة أنا كسي وهاي هم أدرى، اتحدوا ما اتحدوا هذا أمر يهمهم، لكن أنا بشوف ضرر كبير جدا لمصلحة الشعب الكردي توحدهم، وهذا شيء غريب، صح ولا لا؟ كل الناس راكضة ورا توحد والتوحد، أنا راكض ورا توحد الشعب الكردي، أنا ماني راكض ورا توحد الأحزاب الكردية، ما بيهمني لا من بعيد ولا من قريب ولا بهتم فيه، لكن أنا أعول على الشعب الكردي في المراحل القادمة، ومهم جدا توحد الشعب الكردي كلياته. الأحزاب دائما هي أحزاب انتهازية، أحزاب مصالح، لكن الشعب كله إذا بيتحد ويكون هو الرقابة على الأحزاب هاي ما بيسترجوا وقتها أنه يلعبوا بمصير الشعب الكردي. لذلك أنا أكبر المناصرين لوحدة الشعب الكردي، وهي مهم، لأنه الشعب هو اللي بيصنع الدول وبيصنع الحقوق، الأحزاب لا. لكن إذا كنا كلياتنا جهاز رقابة وشعب متوحد ما راح تستطيع الأحزاب أن تقوم بأي عمل ضد مصالح الشعب، وهذا أمر طبيعي. فمو مهم بالنسبة لي إنه يتوحد أنكسي وتفدمي وغيرها، ما بيهمني هذا الأمر، أنا ما بيهمني إنه كل الشعب الكردي بيكون واحد ومتواجد. إذا أنكسي لعبت أي لعبة أو تفدم أو بادي أو أي حزب عمل أي شغلة ضد مصالح الشعب الكردي، الكل يوقف ضدهم اثنيناتهم، سواء هذا ولا هذا، وأنا ما بتهم حدا نهائيا طبعا، هو كمثال أخذته.
طيب أعتقد إنه وصلنا. صار لي 3 ساعات أتحدث متواصل ها يا جماعة، وأنا ما عندي لا ورقة ولا قلم ولا أي شيء يعني مشان تعرفوا. أتمنى إنه تكون الأفكار كلها كانت مترابطة. نعمل باوزة 5 دقائق ونرجع لكم مرة تانية ونشوف أي موضوع ممكن نعقب عليه أكتر. رضا جنتی. گچی گللم شکل مینا نقاشیم گچی گلله شرق شامل کاشیم حواله لله صادرونم لقارشیه لیلیه لله صادرونم لقارشیه. تحياتي لخالي عبود ولكل الأخوة المتابعين. خال عبود السادي منورنا. قنجار صادل خاشیم دلال لله نامینه نقاشیه لیلیه لله نامینه نقاشیه حواله لله تو مجنون لیز لیلیم لام گلالو تو کرم لیز یسیم لام گلالو جان خورد قربان. تو بیدلی لام گلالو گزم سوا درا کلی حوالالو دل سوا درا خلخلی لام گلالو. سباس أمير قربان. سباس حمو خشكو بريانك ودعما منصتك سباس يا ودك تشتكش كسكينة غوستيا قربانا وما هم مش مفين بكن كافي أفنا. ماما خيشة لا دل بشه گچیگم گچیگله حرای ید و سرشه حواله لله حرای ید و سرشه حواله لله دل زادت بقلشم گچیگله میشی من تبرشم حواله لله دل کس سامنیشه حواله لله دل کس سامنیشه گچیگله تو مجنون لیز لیلیم لام گلالو تو کرم لیز یسیم لام گلالو گشه بوید تو بیدلی لام گلالو گزم سوا درا کلی. طبعا أنا بشوف خلال الفترة اللي فاتت سنتين أنه أعتقد أنه حان الوقت أنه نطرح المواضيع الفكرية من اليوم ورايح. يعني أنا بعد ما يعني فترة طويلة كان لازم كان تهيئة العقل للمواضيع الفكرية اللي الجديدة اللي راح تنطرح خلال الفترة القادمة. وعملت سنتين كاملتين تقريبا، يعني في 2000 شخص تقريبا ما يقارب، لتهيئتهم لأني أطرح الفكر، فكر مختلف تماما أو فكر جديد عن الأفكار اللي كانت موجودة، وهي عبارة عن تكملة مشان تعرفوا. يعني أنا ما بطرح فكر معاكس لأفكار قادة الحركة الكردية، لا، بقدمها تقدروا تعتبروها تفسير أيضا، وتقدروا تعتبروها استكمال أيضا للمراحل الجديدة التاريخية اللي عم نمر فيها والمتغيرات السياسية والجيوسياسية اللي موجودة في المنطقة كلياتها. فلذلك يعني طرحت موضوع المحاصصة وهو هام للغاية. احنا بالنسبة لنا كشعب كردي بيهمنا نأخذ محاصصة ولا نأخذ مسألة الحلول الديمقراطية أو الحلول اللي كانت موجودة أساسا على مستوى العالم كلياته، لأنه لكل لا ينطبق عليها نهائيا. لأنه احنا نعتبر، أنا كشفت القضية الكردية حالة خاصة وفريدة موجودة في العالم. يعني الشعب الوحيد اللي قوامه يتعدى 80 مليون ولا يملك أي حقوق نهائيا. هذا لم يكن موجود سابقا. يعني ما بنقدر نقول يعني نقارنه بالحلول اللي كانت موجودة مثلا في فرنسا وانحلت بشكل ديمقراطي بين الأقاليم الباسك كان ولا برشلونة ولا غيره. ونحن بنشوف توجه فرنسا الآن تتحول أكثر إلى اللامركزية وشكل فيدرالي أكثر. فترة من الفترات فرنسا هي نفسها كانت مركزية وتحولت إلى اللامركزية، والآن تتحول إلى الفيدرالية بشكل أوسع. طبعا هاي الحلول اللي موجودة ما بتناسبنا نهائيا، لأنه تكوينة العقل البشري اللي موجود في منطقة الشرق الأوسط
مختلفة تماما عن تركيبة العقول اللي موجودة في أوروبا وغيرها وغيرها. فلذلك تلك الحلول لا تنطبق علينا كلياتنا، لأنه كلياتنا مو نفس التفكير نهائيا، وفي فوارق فكرية هائلة ما بين الشعوب اللي موجودة في منطقة الشرق الأوسط. لذلك أفضل حل يقدم للمنطقة كلها هو حل جديد، نعم هو نفس المبدأ الأمة الديمقراطية لكن بشكل محاصصة، والمحاصصة هنا تحمي الكيانات وتحمي الشعوب من دكتاتورية الأغلبية هنا، وهذا هو المهم بهذا الموضوع، وهذا رح نطرحه خلال الفترة القادمة بشكل واسع جدا يعني. أتمنى الأخت تكون سجلت الحلقة. اللي بيسألني شو تعليقك على كذا وصحيح الفلسطيني راح يجوا يراجع الحلقة، راح يلاقي الأجوبة كلياتها. قربان زاغروس باسياتتكم برای عزیز با تنظیم حسن تقی‌زاده. رضا جنتی. تنظیم حسن تقی‌زاده. شومشنی یار شومشنی شکل گنیاله حواله خودم قریشینی ارمان قریشینی بدری بالان لیله یار لخوخینی هروی لخوخینی تکلاب توله کر قلی چجیدانی سماور بخست قند آب کوانی دستام حاضر کر ناری یک سلطانی تقول کامل داو چما باشنانی لطبرش گران خانم زندگانی آگه من شوانه لطب توفانی لبر فکر درگیل دجاتی پیوانی دو و نفسی خود بشكي قصطابي من بريم بقرن مرشح نجي دويز بشحني من تليفوني قالك سباس براي أمير دنك شاوي ينها دنك شاوي يجبركم من مقرفون راكر قالك دنك باشبي تمام قالك سباس أنا هيك قصطابي بريكو أز بقرم قالك سباس حموكي قست خستني از بيفي ما هون حمو ورنا خواري حتى اجوارا بيجم جبرك قالك جوانا رازاينا قالك جوانا كي احتمال رازاينا ناخذ وقتي خب ضايعين هنا دخلنا سر قيستي وبنفس الوقت بجنبيجني دكا دنجي خرخراوي ناكي عم بكن از بيفي ما هون حمور نخواري غير زي وحموك نازلين بالحموك زوده خستي خويا يجمع
از بيفي مكس جستين خوازي از حموكا نزلينم ودوفرا از حتى از بيجموا از ودرخم واز بيفي مكس فكرانا طرحيني يعني از دستي وما اشتكم فكرانا طرحيني اقا برسا كابي كرم كبرسا خوبكا وقت اشتكي خوازي بيجي يجي مشكلة نينا وانا بس فكرك وتشويشي بكي از بيفي مكس قالك سباس دينو نهاون كارن جستي بخوازن مساء الخير. مساء أنا الخير رغدة. اهلا وسهلا تحياتي أستاذ. أنا طلعت يعني بعد رأيي، يعني حابة إنه أقدم لك رأيي المتواضع. طلعت عدة جيستات وقلت لهم يا هذا أنت حضرتك يلي هلأ اقترحته، وكان جد لأنه حكيت قلت لهم لازم يعني معلش أحكي لك رأيي يلي أنت هلأ اقترحته، يعني تفضل. لخص لك إياه. إيه، قلت لهم إنه لازم يكون إنه هن يفرضوا شروطهم لأنه هن الأقوى. حكيت مع وقتها الأستاذ قاسم، قلت له هن لازم يفرضوا شروطهم لأنه قاعد عم يقول لا يسلموا سلاحهم وما بعرف شو. قلت له لا، هن الأقوى، هن الحلقة الأقوى، هن بيفرضوا شروطهم. وقلت لهم تعتبر القامش له هي يعني سؤال مين قاسم؟ هذا واحد دار الشريعة يمكن من الرقة. ايوه، ويسلموا سلاحهم الامريكي اللي سلمتهم اياه التحالف الدولي وامريكا كلياتها بكل بساطه يسلموه للجولاني وتنظيم القاعده. لا حكومة غامضة. تصور يعني شو هذا يعني الفكر يلي عم يقترحوه. الله أكبر. حتى فتت لقيست هذا الأستاذ الحمو غسان حمو كمان ما يعني ما بدهم يسمحوا كمان إنه نقترح هذا الاقتراح. لا لازم يسلموا. طيب شو مين الأقوى؟ أنا جبت لهم مثال. فتت كمان على جيست الأستاذ سمير وقلت له طبعا هي لازم نعتبرها حكومة ثانية ولازم ما يسلموا سلاحهم لا بحكومة شرعية ولا غير شرعية. وجبت لهم مثال مشان بسط لهم الأمور، مع إنه هن أحسن وأفضل. يعني هن كلامهم يعني عندهم كلمات حلوة. أنا إنسانة يعني ست بيت والله يا أستاذ. قلت لهم مثلا رح أجيب لكم مثال. واحد رتب بيته وجاب أغراض بيته وتعب عليه آلاف السنين. يجي واحد مثلا تيجي وحدة تقول له والله هدول الأغراض حبيتهم جيب لي إياهم لجوزها. روح يسلم أغراضه. يعني هدول أغراضهم، هدول ممتلكاتهم. هذا كلام هوراء وليس له اي اساس من الصحه، إيه؟ وهذول اخذتهم العزه بالاثم. وبالاخير انا بدي اقول لهم اياه، ممكن نسلمهم صرامي ما بتلزمنا، بس سلاح لا يمكن. قلت له للأستاذ سمير، قلت له ما بيسلموا ولا فشكة على مستوى فشكة. ما والله ما رد علي، لا بقال لي لا كلام. حتى فوارغ الفشك عم نشتريها منهم على فكرة. القذيفة اللي بنطلقها عليهم الفوارغ تبعهم إذا سقطت عندهم عم نشتريها منهم. وعن جد هذا الكلام. أستاذ أنا بنت الشام، بس حطيت حالي بوضعهم. مستحيل أعطي غرض مثل ما قلت حضرتك. الغرض الفشكة يلي الفاضية ما بتنعطالهم والله. يعني قلت لهم حكومة غامضة وهذا، وقلت لهم أساسا هو هذا المحاصصة اللي أنت اقترحتها يا أستاذنا المحترم. أنا كتير أنت أستاذنا الكبير، إنه هي لصالح الشعب السوري. مو اوعوا حدا يعني يتنازلون. الله يخليكم كونوا أقوياء وبشان صالحنا نحن يلي بالداخل. فهمت علي؟ إنه نحن ما بدنا واحد يكونوا يعني شو بدكم لا إيه هيك مثلا. لا نحن الأقوى ونحن بنفرض شروطنا لصالحنا لأنه هن حماية لأن من المشكلة أختي العزيزة، العرب يظنون دائما نفسهم دائما منتصرين لو كانوا مهزومين.
فهاي العقلية الموجودة عندهم شقد يعني بكل الحروب اللي خاضوها دائما هم المهزومين، لكن دائما بيخرجوا ايش؟ على اساس هم المنتصرين. الان سقطوا بشار الاسد وقالوا لك نحن منتصرين، مع انه هم ما سقطوا بشار الاسد. بشار الاسد قرار دولي تم استبداله، وهذا ايوه شيء معروف، لكن هم يظنون نفسهم دائما منتصرين. طيب العدو اللدود لهم بالنسبه للثوره السوريه كان أبو محمد الجولاني، اللي معروف هو اللي قاتل الجيش الحر وقاتل اغلب قيادات الجيش الحر سابقا، وهذا شيء معروف، وكانوا 24 ساعه يشتموه قبل ما يستلم الحكم، وكانوا يقولون عنه انه طبعا. هو اساسا اداه للنظام او ذراع للنظام. الآن كله بدأ يطبل لأبو محمد اكيد الجولاني وتحولوا معاه منتصرين، فهذا مسألة مؤقتة، والعرب دائما منتصرين حتى ولو هزموا. هاي الحقيقة للأسف. إيه. عزيزي، أنا كمان قلت لهم من صالحنا تكون هناك بالشمال أسلحة تدافع عن بلادنا ضد تركيا وضد كمان عندك جهات تانية والدواء والإداعشات والمدري شو، يعني كيف لا يفكروا ينسحب البساط من هدول الجماعة أبدا أبدا. وحتى حكيت مع الأستاذ سمير قلت له خليهم يلتهوا حكومة الشام بالبطاقة الذكية وبالأسعار، الأستاذ سمير ينزلوا أسعار الأستاذ سمير ويطلعوا أسعار مش الأستاذ سمير ويحاسبوا. رجع. الأستاذ سمير هلا رجع، يعني رجع سمير على قوات متين سوريا الديمقراطية، كان شوي بالبداية مكوع، يعني أنا شفت الفيديو له شايل علم الثورة وطلع مظاهرة معاهم وكان يحتفل وكذا، وهاي يعني رجع هلا ولا لسه؟ حسب ما بعرف، أنا ما بعرف. أستاذ سمير إنه بشان تهدئة هو من مبدأ أستاذ، شوف كيف أستاذ سمير كان إنه ما بده يصير دماء بين إنه هلأ هذا استلم معلش بس طولوا بالكم، ما في تطويلة بال هي بالموضوع، عرفت كيف؟ لأنه هلأ هو لا عم ينزل لهم معاشات للموظفين تبعات دمشق، وكتير كتير طالع عالم، يعني صار في وارتفعت صعيد الدولار يحقن الدماء، بس هلا رجع انه بس ما ساعدني، ما اعطاني ولا تعليق لما قلت له السلاح مع الأقوى، وإنه لازم إخواننا هنيك ما يعطوا ولا فشكة، ما عطوا ولا تبرير، وعمل حاله عم يخانق واحد اسمه أيمن الحداد، أخذ الأمور مو بتشجيع. ليش؟ خلينا نكون حتى على التواصل، خلينا نحترم عقول بعضنا، عرفت كيف؟ خليهم يفهموا حالهم هدول اللي مثل ما قلت حضرتك، قلت انه هدول فرحوا بانتصارهم على بشار الاسد، وهو بشار ما راح استبدل مثل ما حضرتك قلت، وهي هي النتيجة. وشكرا لك أستاذ، طولت عليك. لك أختي شكرا. العزيزة وسهلا. أخ عفرين، يلا صلوا بالاسم. الشست والشش. أهلا وسهلا. أهلا وسهلا. مرحبا أستاذ إيمان. أهلا. بخير دي بيسير بتشورنا من رأي كتا دنرن ما بيلوت أكربي ولا سأل والله بشكل ظروفها بون يعني خد ظروفي تقولي بك ما بالجامعة خد دستي خسر توقش كتا رو بقري ما بقربان. وبصير في بسيطة ولا من بر بيلوت هذا كنت كارة تبي كام دارك دن تكارة كده خبري ما ملو جابه. نعم جواز تيك توك هدي از ترك دي كم براستي انه نجحي منها نجمع منصاتي دي تركي، يعني يوتيوب هيا فيسبوك هيا تمام. ور فيديو زي نشر كم زي بسيل ورفها كم يعني. إيه رندا صار خير به. نعم. يعني موضوع ما أنا كسر تشرين شو 26 روعة يعني. تيجي بوزيتر عرضه دون خلاص بيجي تيجي بوزي خونين رشكية. يجي معايا بس شقة السري خورات كنت بوزي وانا كي نافجع في واضخن. لو في حرب 100 دكان كاسنك بكي وكيون تشخو حربك ما كان دكان. ناري. يدرس لو قالك يجدعن هاصست بو نديسة باش تيكون ضربك قالك باش خوارن وتابوتي صور هناك هانا تركي ودفشيرن يعني وحاولتكم كون قالك يفشيرن سلام الله تيخوا بس ديسا جدرت كفن. وانا شاركوزي زي وكتا قلت جينو عندكن
هذه وموضوعي ما ابكو جنيه يعني كتر بشي ما زالوا ببه خدي اللي صار من لطيمة دميني تشخاصي هون يكبن وهون حش هفدو بكن ودفج شريب طيبات باردن وناكوكي ميتي تركات دخلنا ناف من لطيمة دا سواء لأوروبا صار عرضي ووقتي ويبحتر ديار بي ويبحتر عمي قوي بي والله ميتة الكوك جالك عم قلت هذا ما عرتق تم موضوعي في فرنو دار دخل ميدوني يا كامينونك بيزني خدي ام بس قهداري هذا كان ام زوران جي دغري اشتغليته جاميري ام دار نوكا مسار باسي كاسي بس تم جامتا نورم جام ايدن وعربة ونوغارم وفردو يدو هشام الخجام خلكنيني هشام بكردين معي وبكردستان معي سر سليم سر جاوين بري عزيز سباسيات كم قالك أمي مجالي دنا ساعتها خوش يغادي طاغين رحمن مرية تابه مرية تجيبي سر جاوين زاكروس كرمك ایوار باش خاله صلاح قربان بخدا خاله من برسيك معه انه مثلا دروشان خاطر ذكر كده انه امريكا يجي سو اتفاق مبني خو مبني قصد شيء يجبون نفطه نعم تدويجي بعد مدى يعني في تحليلك كشخصيات بيجي منه جارك التركي بشتي فترة دي تركي مجبورا اعترافات من تركي وانا بشتي صراحة فرنسا وانا ومثلا شركات امريكيه جاري كنت ودي خب بشرط الفرص وشيء طيب بلكي مثلا قولوا مثلا نارينيوتا مثلا عفرين يجي مثلا بين اتفاق دوبه يجي اتفاق دوبه مثلا عفرين بشهر ويفا كان تمام اول دد بيجي عفرين بشهر ما بشهر ما كان اتفاق شينا بنتكنا على اتفاق شيء بس عفرين بشهر ما كان تمام خلاص ما ياخذ خلاص التسكيت دايم ان شاء الله شكرا جود كرمك مرحبا جوار بتشاوانن ام بيروز اشتردكن وج ملتي كردا حميدكن سر انه ملفاتي اي سوريج دستي تركا دركته وكدستي فرنسا ده سر في تشتي هاني ده ويتشي ببه يعني ام دبين ما تصريحاتي فرنسيه نديت انا وحرد روجي تشوني فيديو نقلك دبي برتر ببن دبي حكي قوات سوريا ديمقراطية قيادية خو بحركينه بسياسية نه ترجمة نه محامية نه مركزك يفكر الفرنسا وحصريا دبي قيادة قوات سوريا ديمقراطية اف قيادة ما جوار بيجا امي مكتبك الويدا فكر ومي سياسية خو بينن ومي مترجمان خو محامية ما قش جاهزن وبراك حكي نقول لازم هو الخميزي كدولة وتصرفاتي وتصرفاتي دولتي بالنها يعني بس جازنا فصلين والله دفي مكتبها فكن محامية كذا لا لازم الخميزي كدولة شو خلت دولة تصير عرضينين غيرها وبيفا فلازم هون حجمي خو صح زانب حجمي وجوله قالك مسطرة جهون كوزاندكن والله ما مستأف شارده صارده از بيجي ملفت دستي سعودية دبو كدستي تركاده ترك دش من مية امي هارن تشيش ما بخوازن قال تشكيش ما بخوازن بس اما انا كفرنسا دفي خو بحركين قاذك خو مزن سياسي ده لاوروبا بافيجي اما دبي سر اف مكاتبه مني افي اي باكور اي كردستاني كاملة او تشتك جوان درنت كتن براسي اشتر بيجمع عزك هبا الاوروبا با تقوفا جامي هي ورن عزاخو بكن حفلات عيداني روزي بمظاهره بتفاصيل بتشوفك براي عزيزه هنا بياما واضحه وكذا زيدي ولا نقاري بس اجا دفي سياسي خوني نه بين نه كبن ابي نهورين اموري خو بمشينن وهجر جو برا بالضخين رجع نفقيره مرو راسي بيجا بري فقير لا والله نفقير بريوي هي برا لا نبر بريوي نقلك فرزهم صندق نقولوا برياع ولا حلقه يجي مقول ونزعن انه اف تشتم قلك هنا ذكرن جبوا دفاع خوبك نحمو الجوار مسموح استعمال جيبك وقالك عالم هي واجهتني بس امي كان صار تشتغلوا سروش انا جيبين تشتك بلاش ما مستاهل افشحني امريكاتي نبلاش
ناقص راسته ساعات أول أوخش كان يقول لك ما ظنش تنن سرجافا ساعات أوخش بسر كفت البيت سليم سرجافا كجحس حوس حسين حسين عفان يفورتا بخير يفوروا حمية بخير وخدي دبر سنة تانية أنا ما لقيتش شي بحكيها بالعربي هي. بعتذر للدولة الفرنسية على محاربة ما لها أثناء تحرير استقلال سوريا عام 45 47 سنة كانت ما بعرف. كانوا أجدادي قلت لك قبل هالمرة فرجيتك الصور كمان على أساس أخذوا وسام الثورة السورية الكبرى. بعتذر لفرنسا على هالفعل اللي عم في جدي وجماعتنا بشمال سوريا قال لك اساسا على اساس انه والله الشعب السوري هو اللي عمل ثوره وطلع فرنسا، الكلام هذا مو صحيح. بعدين والله رح أقول بالتفاصيل التاريخيه شلون طلعت فرنسا من سوريا. فرنسا ما طلعت من سوريا لانه صار عليها ثوره وكذا، فرنسا طلعت من الحرب العالمية الثانية منهارة جدا، كانت تحتل دمشق وكانت باريس محتلتها ألمانيا وقتها، فاضطرت للخروج هي وبريطانيا بعد الحرب العالمية الثانية لحتى يعيدوا بناء دولهم. فرسموا الخطة كلياتها وقسموا المنطقة كلياتها على هذا الأساس وخرجوا منها على أمل العودة. فلا جدي ولا جدك ولا حدا طلع الفرنسيين، كله كلام كذب. وانت عم تأثر لي كثير بالمسلسلات وحسن الخراط وباب الحاره. أنا بعتذر عن هالمعارضة اللي عارضناهم فيها ولو مدنية كانت، ما هي مشكلة، لأني مواقف الدولة الفرنسية معروفة مع الشعب الكردي خاصة باشوری کردستان جی پر حوار ملت ما و کرد الویداری کردن گونه ثوره برزانی نمر. تشتي دودي أسأل تابرس كم شو موقف إنه مسرور برزاني دفي تصريحي خويا جبور وجافا يعني ملاتي كرد بقوت أو دليل فشل مفاوضاتها بسروق عبد الله وجلال. طب خير وتصريحات دي يعني دبي ملاتي كرد ما مفاوضات فشلين وخياية يعني في التليجة أنا كثيرة يعني بدي إيكي يعني حطوا كي شق بدي فيها أنا كسر بكرنافنا مسألة هواية، أنا ما بتدخل بالمسألة. هذا نرينك من ودنا لأني حرف أتروكي في ياك عرفت بني فاتوشوك وأنا كي دوفين ديجي روجافا وقيادي روجافا. رأيته شخصي تحليلك الشخصي، أنت بتدرس شخصيات الناس، شو رأيك شو رأيتها هاي بعمر وجلال مع أني خورتك جنجك عمر وجلال براستي اشترى بيجم أزقلكي مفاجئ بو يعني تصريحات دان اشتغاليوي موزون جمل موزون أذكر بيجم والله مفكر سياسي وكذا، لكن أذكر اشترى بيجم سياسية كي بارع يعني جمليك وقوتن اشتغاليك وقوتن بكردية خوي رسن زاني بو تشد بيجي يعني نولو قوتن أنا بحفظو فقريداي مثلا حتى ولو جي برس جيرا هاتبن بري وينك وحازرية خوشي كربي، بس حتى كنت حازرية خوشي بكربي بشكلكي قلكي خوش الجواب ده جبروا له از مفاجأة بو منو شخصيك ولو بتوشك وعمري خونا قلكي مظن وخبراوية سياسي قلكي مظن جنينة كاربي بفيرنجي هناكي برسي بدي براستيجي جيش نازية از قلكي معجب أجي متفاجئ بيوم قلت بلكي بورتي كردي الوداري أو جي تشاكر بين بيشي بما أنه يعني ميري سلوكاتية معني دعمكي ملاتش جندي ببن اللي بديت بالفعل سبوتكر إني زوني دانكي بالضبط خبر دي زوني دانكي وتشتبه هفدا قريد دي ومستقبل جندي وسياسي وخوش قرك هابي بالضبط. هذا قلت إني من يفروا بخير وأكيد دانكرني تدكي تنيلي عن برسو بكم السادسات عم بجيرون يعني ويشتي فو برسي بس فو دو برسي من دخوص التابرسكم ساعتو تاخوش هذولي صلاح ودي جوني صوت تادي وعم تنبتعرف والله نال تابي أفي تيك توكي مكيلو شنكرو كوك مسح كرو والله نال تابي والله العظيم ناتو يعني دودن هنا أفيرو تسلادم يعني معني وقتي خفيرو ضربتم نيتو والله العظيم من التيك توك يعني كوك ليش ينكروا التليفون ونجارك من التيك توك قصيت تشتي مع دي مارو لافت كافي مارو تيدو دبي ويفروا بخير ساعته وخش دي
قصدك كيف إيه، انت غلط. دكتور يعني دكتور دي ار هنا تشي دي دبلوماسي. لا بي أعطيه مثلا مو بالدكتور مالنا شهادة ترفيعي هنا. كي مو جاب يا كي جا زماني دي اي دبلوماسية افيا دمبول ويا موافقين. داهول افيا دمبولة ويا داهولة كيف أتهم أما كيف أتهم يا شوي دمبول ويا ماشي. داهولة شكو دبلوماسي دبلوماسية تشيتا بيش الدبلوماسية إنها بروفيسور تي أو شهادة حالقة ما كلام مقول ما مثلا الشباب جماعة داني جماعة ريكين جو سؤال جي بيجا جوش برتش وقت داني محافظة واني قلتن كين السجن داني قلت شرا يوسر هي يعني في جوابا بلا يا شبابا أجين يعني سار شعار ورا خارج ورا بصلح هنا بقى دي ار بقى تختار جيبي بقى دي ار على الاقل و ويا ديت أزي بيجي عودة الباب الحارة جزء 15 ما بعرف 16 عودة الفرنسيين إلى سوريا من أجل تقسيم سوريا إلى عدة دويلات بيناتهم استقلال كردستان. ونهاية الجزء ال 15 اغتيال الشرع بإيد بس القربان ورا خارج دارا خاطري دارا وزن مجاوبة برسالة بدن باعتبار نياتي هذا أنا مجاوب جندا بس مش بريانها من شيرو فكر ومقوت انه موضوعي ما دام مفاوضات فشلين طبعا وهي برلمانيه حموكا جرين وهنا كديجي جرين طيب نها سؤالك واز طرحت كم صراحه مو برادري عزيزي كود لايفيدا كو نيتا تركيب حلي هبانا وبرلمانيه ورئيس بلديه قرتبانا سواء ايواني بي ولا ايه مارديني بي ولا ايه غير يوي بي وحجة سروانا كي درخصت بانا كوانا كي جهي وانا كي راكي طبعا افنا بري ويناك الدلائل جمبون انه الترك مستحيل حلك بكن